السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو رقم 3 بارتي 3 من سلسلة شروحات الدرس ديال التريتمون دو سالير شارج دو بيرسونيل الخاص بالكونطابيلتي جينيرال ديال السيمستر 2. ان شاء الله في هذا الفيديو غنكمل لكم ليكسبليكاسيون ديال الكور، غنشوفوا دي زيليمون اخرين اللي داخلين في الكالكيل ديال السالير دو باز. دونك هنا غنشوفوا لي سوم نايون با لو كاركتير دو سالير، يعني كاين شي حوايج اللي هما كيدخلوا في الكالكيل ديال السالير ولكن ما عندوش واحد لا كاركتير ديال السالير، نو ديبون با دو سالير. دونك لي سوم نايون با لو كاركتير de salaire. Donc, seuls les sommes versées en contrepartie de la prestation de travail ont le caractère de salaire. يعني فقط هذوك لي سوم اللي كيتفيرساو لو سالاريي اللي عندهم علاقه بالخدمه ديالو هما اللي كيكون عندهم لو كاركتير دو سالير. دونك راه كاين حوايج اخرين اللي ممكن انه يديفيرساو ليه كيدخلوا في السالير دو باز، في كالكيل دو سالير دو باز، ولكن ما عندوش واحد الطبيعه ديال السالير او كاركتير دو سالير. دي لور le remboursement des frais de professionnels, les indemnités réparatrices, les allocations familiales versées par l'entreprise n'ont pas le caractère de salaire. Les effets ne rentrent pas dans le calcul de cotisation sociale. Donc الثلاثه هادو اللي هما les frais professionnels, les indemnités et les allocations familiales, التعويضات العائليه. Les entreprises qui versent le salarié ديالهم البيرسونيل ديالهم ولكن ما كيعتبروش كاركتير دو سالير. دونك حتى في الكالكيل ديال الكوتيزاسيون سوسيال من نشوفهم ان شاء الله ما كيدخلوش فيها، ما كيدخلوش في الكالكيل ديال هاد الكوتيزاسيون سوسيال. دونك شوفوا اول حاجه نبداو بها هما لي فري بروفيسيونيل او الرسوم المهنيه. دونك لي فري بروفيسيونيل les frais inhérents à la fonction ou à l'emploi، يعني واحد لي فري اللي هما مفروضين ولازمين على لونتربريز انها تعطيها لي سالاريي اون فونكسيون دو لومبلوا ديالو، حسب الخدمه ديالو. نو سون با كونسيديري كوم دي زيليمون دو سالير، ما كيعتبروش واحد ليليمون دو سالير. اي نونتر دونك دون لاسيس دو كوتيزاسيون سوسيال كالكيلي او تو فورفيتير سويفونت، يعني هاد لي فري بروفيسيونيل ما كيدخلوش في الكالكيل ديال الكوتيزاسيون سوسيال، وهادو هما لي طو فورفيتير ديال هاد لي فري بروفيسيونيل اللي ممكن يكونوا. دونك واخا نتوما راه ما كيعطيكمش تكالكيليهم، تعطيكم ديريكتومون المونطون ديال هاد لي فري بروفيسيونيل. دونك 25%، دونك كيكون هاد لوطو هذا 25% pour le personnel des casinos et cercles, c'est pourtant des frais de représentation. هادوك بوغ دوك الناس اللي خدامين مثلا في لي كازينو، خدامين في الحانات والملاهي اكسيتيرا، كيكون هاد لوطو هذا كيكون 25%. 35% pour les ouvriers d'imprimerie de journaux travaillent la nuit. les artistes يعني مثلا دوك الناس المعاملين اللي خدامين مثلا في المطابع وعند الجرائد اكسيتيرا، هادو كيشدوا واحد الطو ديال 35%. دونك 45% بوغ لو جورناليست الصحفيين، لي ريداكتور هادوك المحررين والكتاب، لي فوتوغراف المصورين، لي ديريكتور دي جورنو هادوك المديرين ديال الجرائد، لي انسبكتور المفتشين، كونترولور دو كومباني دو برونش دو في هادوك المسؤولين المراقبين اكسيتيرا. La capitalisation, les parts, le personnel navigant de l'aviation marchande, les voyageurs représentés et placés. Donc كل شيء هادو كيكون عندهم هذا اللوطو هذا 45%. لوطو كاين 40% pour le personnel navigant de la marine marchande et de la pêche maritime. Donc الناس اللي خدامين في لا مارين مارشاند التجاره البحريه وحتى في الصيد البحري كيكون عندهم هذا اللوطو 40% ديال لي فري بروفيسيونيل، و 17% pour les personnes ne relèvent pas de catégorie professionnelle visée ci-dessus. شي واحد اخر من غير هادو كيشد واحد لوطو ديال لي فري بروفيسيونيل ديال 17%. دونك هادو هما لي فري بروفيسيونيل. دابا نشوفوا لي زانديمنيتي. لي زانديمنيتي هما دوك التعويضات على الضرر. دونك لي زانديمنيتي sont des sommes d'argent attribuées à un salarié en réparation d'un dommage ou un préjudice. Donc les indemnités هما واحد المبلغ somme d'argent اللي كتعطيه لونتربريز لو سالاري ديالها
على الدوماج، على الضرر، على مثلا شي مشكل ولا شي حادثه ولا شي حاجه، كتعطي واحد لي زانديمني تعويضات. En compensation de certains frais ou encore pour tenir compte de la valeur ou de la grille des services rendus. Donc هاد les indemnités قلنا كيتعطى على الضرر، مثلا دوماج، مثلا واحد السيد كان باغ اكزومبل وقع ليه شي باغ اكزومبل اكسيدون دو طرافاي ولا وقع ليه شي مشكل، دونك كنعطوه واحد لي زانديمنيتي تعويضات على الضرر اللي وقع ليه. دونك لي زانديمنيتي اللي كاينين، لي زانديمنيتي دو ريزيدون التعويضات ديال السكن، les indemnités de fonction, les indemnités d'habillement, de chaussures pour travaux salissants. مثلا دوك الناس اللي خدامين الخدمه اللي كيكون فيها الاوساخ بزاف كيتكرفسوا، مثلا كيعطوهم واحد لي زانديمنيتي على هذيك لا ساليتي اللي كيكونوا فيها. لي زانديمنيتي بور ترافو بينيبل او دونجورو، مثلا واحد السيد اللي كيخدم واحد الخدمه خايبه واعره بزاف، مثلا دوك الناس اللي كيخدموا في المناجم ولا شي خدمه اللي هي صعيبه، كنعطيو واحد التعويضات على الضرر ديالو. لي زانديمنيتي دو نورتير، de panier et de repas, les indemnités de déplacement, les indemnités de séjour et les indemnités de logement. انواع ديال les indemnités راه كيعطيو لكم المونطون ديالهم. دابا نشوفوا les allocations familiales. Les allocations familiales التعويضات العائليه ce sont des prestations services par la Caisse nationale de sécurité sociale CNSS aux salariés ayant des enfants à charge. donc هما واحد تعويضات، يعني واحد المبلغ اللي كيتزاد في الصالير ديال العامل، وكتكون كتعطيه ليه، كتعطي السي ان اس اس لا كيس ناسيونال دو سيكوريتي سوسيال اون فونكسيون ديال الاطفال اللي عنده، على حساب الدراري اللي عنده. دونك لو مونطون لي زالوكاسيون فاميليال اي دو 150 درهم، 150 درهم باغ موا شاكان دي 3 بروميير انفون، يعني ثلاثه الدراري الاولين كل واحد فيهم كيكون عنده 150 درهم. ثلاثه الدراري الاولين 150 درهم لواحد، 36 درهم باغ موا بور شاك دي 3 سويفونت. يعني ثلاثه الدراري الاولين عندهم 150 درهم كل واحد فيهم، زدتي مثلا دري رابع وخامس وسادس، كل واحد من هادو كيكون عنده 36 درهم. دونك افيك ان ماكسيموم دو 558 درهم، يعني الماكسيموم هو 558 درهم. ما يمكنش تفوت هذا المبلغ هذا، 558 درهم ما يمكنش يفوتو. دونك اكزومبل le montant des allocations familiales reçues par un salarié marié ayant 7 enfants est واحد الفونكسيونير ولا واحد البيرسونيل مزوج عنده 7 ديال الولاد، قلنا ثلاثه الولاد الاولين عند كل واحد فيهم 150 درهم ديال التعويضات، ثلاثه الدراري الاخرين عندهم 36 درهم لواحد. دونك 150 في 3 هي 450، غنزيدوها 36 في 3 558 درهم، هذا هو البلافون. دونك هو كتلاحظوا بانه تخلص غير على 6 الدراري، هذا هو القانون كيعطيك الخلاص على 6 الدراري، الا زدتي اكثر من 6 صافي هزك الماء، السابع ما غاديش تخلص عليه، تخلص غير على 6. دونك هذا هو الطريقه باش كنديروا لا لوكاسيون فاميلي كيفاش كتحسب. دابا نشوفوا السالير بغيت جلوبال. السالير بغيت جلوبال شنو كيساوي السالير دو باز زائد لي زور سيبليمونتير زائد لي بريم راه شفناهم، زائد لي زافونتاج بالانواع ديالهم، زائد لي زانديمنيتي اللي شفنا دابا، زائد لي زالوكاسيون فاميليال، زائد لي فري بروفيسيون. دونك كنجمعوا هادشي كلشي باش يعطينا سالير دو باز جلوبال. نتمنى انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون. ان شاء الله في الفيديو المقبل غنكمل لكم البارتي اللي بقاو في الكور.